اللي جيت لافايت صغير، بديت نعرف لافايت عام 85، يعني لقيت منجي في تمك تمك تمكو عامل شوط كبير في الايقاع، في الدربوكه، مع حبوبه، مع الكل. وقتنا نحن وقتها منجي دربك ما وقتها ما يتفرعش. منجي حليت عينيا فيه لين انا وليت نغني وتسجيلاتي الكل فيها منجي، شفت؟ يعني عزفنا مع بعضنا برشا، مع بعضنا دربكنا وياه وتعلمت برشا. للوصل يقول لك منجي وشام واحد. وبعد يمشي الزمن وكذا كذا، نولي نغني ومنجي في تسجيلاتي الكل هو خويا طارق كيف كيف، فما ولده، فما بيبه، منجي ولده صراحه. كيفاش قال لك في نجوم الليل وقت اللي قلت له زعما تنجح يا منجي، ايش قال لك؟ منجي من الناس اللي تلقوا بنجاح نجوم الليل الروايه. وقتها قال لي تو تنجح كذا كذا، يبان خرجت 97، عمل فيلم غنايه. ما شاء الله، رشمها في الحيط، قال لك هاي مرجومه في استوديو. استوديو خويا شكري حولها مجال. خرجت في والله السوق. الحق هو ما هو علاش وقتها مسجل مع حمو، مسجل مع فوزي، مع نور الدين، مع الكل، فما عنده.